الموقع ده عامل زي جايزة الأوسكار في الإعلانات. الموقع ده عامل زي جايزة الأوسكار في الإعلانات، واديني هحط لكم اهو في المحاضرة الثالثة. الفكرة ببساطة إن أنت ممكن تخش تتفرج على إعلانات كتيرة جدا، الإعلانات دي من أنحاء العالم كلها. فبالتالي أنت ممكن تاخد أفكار جديدة وتبتدي تطبقها في مشروعك. ممكن تكون بتتفرج هنا على إعلان مثلا بتاع فانتا ولا مريندا، وأنت بتاع عقارات، ممكن تستفيد بيه وتعمله في شغلك. يعني مش لازم تاخد نفس الإعلان لنفس الكاتيجوري لنفس كل حاجة. أنا مش قصدي إن إحنا ناخد هنا كوبي بيست ونرمي الإعلان ده بنفس التوجهات بتاعته ونفس كل حاجة وكده. لا، تعالوا كده ندور هنا في السيرش، تيجي نكتب مثلا. انا عايزك تقول لي مثلا آه برجر. برجر، اعمل هنا سيرش على كلمة ايه؟ برجر. طيب بقول لك هنا الكي وورد اللي انت بتدور عليها كلمة برجر، تمام. انت عايز هل انت عايزها مثلا ديزاين، ولا عايزها ديجيتال، ولا عايزها فيلم، ولا عايزها اوت دور، ولا عايزها برنت، ولا عايزها ايه بالظبط؟ فانا هنا سيبها مفتوحة. طيب لو انت عايز ببلد معينه، فممكن تدوس هنا كده وتختار البلد اللي انت عايزها. يعني ممكن تجيب هنا مصر مثلا ونشوف هم عاملين اعلانات على البرجر ازاي. مثلا عايز تجيب كندا، عايز تجيب كوت ديفوار، عايز تجيب اي دوله، انا سايبها مفتوحه دلوقتي. طيب مثلا اعلان زي ده قال لك تو كول فور ماكدونالدز، صوره زي دي وضحت على طول بالعلامه الصفراء دي والعلامه الحمراء ده ان هو ده ماكدونالدز. طيب الاعلان ده مثلا ده بتاع برجر كينج او مثلا هارديز، سوري. نحمل بس كده. هحمل هنا الصوره. تحت كده بيشرح لك الموضوع ده مش ازاي، وفي الاخر خالص مين الايجنسي اللي عملته. الايجنسي دي اسمها اند اس، والايجنسي دي متواجده في دبي، تمام. مين الشيف كرييتيف اوفيسر اسمه فادي، مين السينيور ارت دايركتور كان اسمه كذا، مين الهيد مش عارف برودكشن اسمه كذا. فبالتالي انت عرفت الشركه اللي عملت التصميم ده او عملت الدعايه دي، تمام. وفي نفس اللحظه ممكن اهو، ادي اهو التصميم اهو. خلاص بقى، ادي التصميم اهو. فما طلعش تصميم، ده طلع فيديو كمان. هم هنا استغلوا ان الناس كلها الفتره دي عماله تتكلم عن الذكاء الاصطناعي وشات جي بي تي، فدخلوا قالوا له عايزينك تتخيل لنا شكل سندوتش جميل من هارديس. فبداوا يروحوا ايه مطلعين لهم تصميم زي ده، فما عجبهمش. طب اعملوا لنا تصميم تاني، ما عجبهمش. هم عمالين يستغلوا الترند ذات نفسه، ان انت صمم لنا شكل للسندوتش بتاع هارديز بالذكاء الاصطناعي. وفي الاخر خالص هيقول لك مثلا احنا مش ولا حاجه من الحاجات دي، احنا هارديز مثلا جامد لوحده، مش محتاجين ان احنا يتعمل له ذكاء اصطناعي مثلا. يبقى هو كده استغل الترند بتاع الذكاء الاصطناعي. بص هنا كميه السندوتشات اللي اتعملت للذكاء الاصطناعي بشكل هارديز مثلا. هنا مثلا عجبهم التصميم ده، قال لك خلاص احنا مش محتاجين تصميم. فهو هنا استغل ان احنا الناس بتتكلم على الذكاء الاصطناعي والاوجمانتد رياليتي والكلام ده كله. طبعا ممكن تبقى الفكره واضحه سريعه، وممكن الفكره تبقى رخمه جدا. طيب تعالى كده في اعلان جميل دايما بنتفرج عليه على التلفزيون، اعلان لشركه دوف.